السلام عليكم واهلا وسهلا بكم. انا دكتور احمد سلامه. هنتكلم النهارده عن Dentoalveolar compensation. Dentoalveolar compensation هو عباره عن محاوله الوصول للعلاقه الصحيحه بين الفكين في حاله السكيلتال discrepancy، او بمعنى تاني natural camouflaging. فعندنا ال AB angle لما تكون 2 3 4 تبقى الحاله skeletal 1. ال upper incisor maxillary plane 109، lower incisor mandibular plane 93 مع ال standard deviation طبعا. ال interincisal angle 135 بتديني normal inter-arch relationship لما يكون في anteroposterior discrepancy مع وجود ال average inclination، بينعكس ده على ال inter-arch relationship زي ال overjet canine أو molar relationship. وال natural camouflaging لل skeletal discrepancy ده إن ال upper teeth تبقى retrocline شوية أو ال lower يبقى procline شوية أو الاتنين مع بعض، بحيث يعمل camouflaging لل skeletal discrepancy اللي موجود. في حالة class 3 تبقى ال upper more proclined ال lower more retroclined، أو في بعض الأحيان ما بتبقاش retroclined للدرجة المطلوبة، فبيبقى فيه عند البيشنت forward functional shift أو premature contact بتعمل shifting للمانديبل anteriorly. حتى نخلي بالنا لما نيجي نعمل request لللاترال سفالومتري نقول للفني اللي هيصور الأشعة دي إن هو يصوره في ال RCP عشان نشوف ال anteroposterior discrepancy في الوضع الطبيعي من غير الشيفتنج اللي بيحصل. ده هيخلي عندي البي بوينت في anterior position عن الحقيقي في الكيس، يخلي عند ال AM تزيد بدل ما هي مثلا 0 تبقى -2 أو -3. فلما نصور الحالة edge to edge نتأكد من الskeletal discrepancy، يخلي الحالة مثلا بدل ما هي borderline surgery يخليها camouflageable. المشكلة الحالية اللي موجودة إن ساعات بيبقى فيه full compensation وفي بعض الحالات بتبقى insufficiently compensated، يعني ما حصلش natural camouflage فبنعمل orthodontic camouflage. لو ده عندنا ال average inclination في الكيس دي مثلا عندنا ال upper incisor proclined فبنعمله retraction. الكيس اللي زي كده تبقى lower retroclined فبنعمله proclination. حالات مثلا ال lip trap upper proclined ال lower retroclined فبنعمل retraction لل upper وال proclination لل lower. حالات class 2 division 2 ال upper وال lower retroclined فبنعمل proclination لل upper وال lower. لما يكون ال upper هو بس ال retroclined وال lower average أو proclined نخلي بالنا لو عملنا proclination هل ال lower proclination هيبقى كويس بالنسبة لي في الكيس دي ولا ممكن يأثر على periodontal health، وهل في إمكاني إن أنا بدل ما أعمل كده ممكن أعمل torquing لل upper incisor يعني أحرك الروت الأبيكس مش الكراون. هل في palatal bone كفاية إن أنا أحرك فيه الروت ولا لأ. لو هعمل upper arch extraction هل هقدر أعمل retraction كافي يقفل عندي الأوفرجيت ولا لأ. فلازم نخلينا في الكيس اللي زي كده ايه الموفمنت المناسبة للكيس دي. في حالات اللي زي كده مثلا بنشوفها انها باي ماكسيلري بروكلينيشن، نخلي بالنا لما نيجي نعمل ريتراكشن للابر ان احنا نحافظ على اللور بروكلاين، والا لو احنا عملنا ريتراكشن للور برضو هنزود الديماند على الريتراكشن في الابر فممكن يبقى مور ريتروكلاين ويبان ريتروسيف بروفايل. فنحاول نخلي الحالات اللي زي كده اللور ستيل بروكلاين شويه لان في سكيلتال ديسكريبنسي هو اللي عامل المشكله دي، فنخلي اللور بروكلاين شويه ونريتراكت الابر بس. حتى لو في كراودنج في اللور تحاول تخلع 5 بدل 4 مثلا وتقلل الانكرج عشان تقلل الانكرج ديماند على الابر. بالنسبه للكيس اللي زي كده الابر ريتروكلايند واللور بروكلايند ده كده الماكسيمم كومبنسيشن اللي موجود، يعني في سكيلتال ديسكريبنسي كبير والناتشرال كاموفلاجنج حصل بالفعل. فالكيس اللي زي كده المفروض ان انت لو هتبدا تعمل لها تريتمنت تشوف التشيف كومبلين بتاع البيشنت ايه، وغالبا بيبقى فيه مشكله في البروفايل نفسه. فلو عايز تصلح الكيس دي المفروض ان انت تعمل decompensation، يعني تعمل proclination للأبر وريتروكلينيشن لللور او ريتراكشن لللور يعني، وتصلح الديسكريبنسي ده بالسيرجيكال موفمنت. ده اللي كنا بنقول عليه الفرق بين البروكلينيشن بتاع الأبر انسايزر والتوركينج للروت. وخلي بالنا برضه في كلاس 2 ديفيجن 2 كيسز ساعات بيبقى فيه كراون روت انجل، بيبقى ساعات اللونج اكسس بتاع التوث مش مظبوط، فلما تيجي تعمل بروكلينيشن للانسايزر ممكن يحصل تاتشنج للكورتيكال بليت اوف بون، فتخلي بالك من التورك كنترول في الكيسز اللي زي كده. وفي الحالات دي بنحاول نخلي اللور انسايزر ايدج anterior to upper incisor root centroid عن طريق طبعا المانجمنت للكيس بالابر واللور انسايزرز مع بعض. فالحالات اللي ممكن نعمل فيها بروكلينيشن للور انسايزرز منها المايلد لور انسايزر كراودنج
يعني البروكلينيشن تقريبا ممكن يبقى في حدود 10 degrees لو ما كانوش اصلا بروكلاين طبعا. كلاس 2 ديفيجن 2 كيسز اللي فيها ريتروكلايند لور انسايزرز، لما يكون الاتيولوجيكال فاكتور سوفت تيشو نحاول نعالج المشكله دي برضو عادي، وممكن نعمل بروكلينيشن للور انسايزرز. او في حالات الاورثوجناثيك سيرجري لما نعمل ديكومبنسيشن قبل الجراحه، فغالبا بنحاول نبلان الكيس على اللور انسايزر بوزيشن قبل ما نفكر في الكيس كلها. هل اقدر اعمل بروكلينيشن او ريتراكشن او مينتين اللور انسايزر في نفس البوزيشن حتى لو اعمل دي كراودنج مثلا، ولا هتحرك في انهي اتجاه على حسب اللور انسايزر بوزيشن. ده هيقلل معايا الريلابس. ففي كذا ميجرمنت بنحسب بيها اللور انسايزر انكلينيشن، منها انجلر ميجرمنت ولينير ميجرمنتس. في كيسز بتبقى بسيطه وكيسز بتحتاج تعمل بيها كذا ميجرمنت عشان تتاكد من الاسسمنت بتاعك. لكن هنتكلم على نقطه واحده فيها، هي اللور انسايزر مانديبولار بلين انجل وعلاقتها بالام ام بي اي ماكسيلاري مانديبولار بلين انجل. المفروض الافريج 27 واللور انسايزر مانديبولار بلين بتبقى 93، فمجموعهم كده مع بعض 120. فاحنا بنشوف الام ام بي اي لو هو اكتر من الرقم ده بديجري بنقلل الافريج بتاع اللور انسايزر ديجري، والعكس لو الام ام بي اي قلت بنزود الافريج بديجري. لو الام ام بي اي 27 يبقى الافريج بتاع اللور انسايزر 93. لو الام ام بي اي 25 يبقى اللور انسايزر المفروض يبقى 95. في حالة كلاس 2 مثلا اللور انسايزر كان 80، فانا دلوقتي ممكن اقدر اعمل بروكلينيشن 10 degrees. في حالات كلاس 3 بالذات بنخلي بالنا من بعض النقط. اول حاجه ان الكيس تبقى كلاس 1 او مايلد كلاس 3، تبقى الكيس افريج او لو انجل، لان حالة الهاي انجل ممكن تزيد معاك الانتيرو بومبايت او تزيد كلاس 3 لو هتعمل انتروجن مثلا في المولرز نتيجه للاوتوروتيشن. ان الدنتو الفر كومبنسيشن يبقى مش موجود او قليل جدا عشان احنا اللي هنعمله بنفسنا. هل البيشنت بيقدر يوصل لايدج تو ايدج ريليشن شيب ولا لا؟ في الار سي بي المولر ريليشن شيب تبقى 1 او هاف 3 مثلا، لانها لو فول يونت 3 مثلا هيبقى الانكورجمنت عالي في اللور ارش. ونخلي بالنا من الشيف كومبلينت بتاع البيشنت، هل بيشتكي من برومننت تشين ولا مشكلته في الانتيريور تيث كراودنج ولا مشكلته في ايه بالظبط. البروفايل بيسوق بعد الريتراكشن في اللور انسايزرز التشين بتبقى برومننت اكتر. في حالات كلاس 3 لما نيجي نعمل كاموفلاجنج المفروض ان احنا منزودش الابر انسايزر اس ان بلين عن 120 درجه، وما نقللش اللور انسايزر مانديبولار بلين عن 80 درجه. دي الاوريجينال ارتكل بتاعت بيرن اللي هي الانجل دي بين الابر انسايزر والاس ان بلين. الانجل دي ما تكونش اكتر من 120، اللور انسايزر مانديبولار بلين ما تقلش عن 80. فبنسال نفسنا هل البيشنت بيقدر يوصل ايدج تو ايدج. الاوفر بايت بري تريتمنت هل هي ديب ولا لا؟ لان كلاس 3 كوركشن ميكانكس معظمها بيفتح البايت، فلما نعمل كوركشن للكيس هيبقى عندي اوفر بايت كافيه انها تخلي الريزلت عندي ستيبل. هل في كومبنسيشن في الكيس ولا لا؟ الام ام بي اي زي ما قلنا تبقى افريج او لو انجل كيس. هل في ريمننت جروث ولا لا؟ ممكن الليت مانديبولار جروث يزود الكلاس 3 وتبقى انت بتعمل ريتراكشن في اللور والمانديبل بيجرو، فتلاقي عندك مش قادر توصل لبوزيتيف اوفر جيت، او حتى بعد تريتمنت يبقى فيها الريلابس عالي جدا. الحالة دي مثلا كلاس 3 انسايزر ريليشن شيب، لكن الابر واللور انسايزر بروكلايند، فممكن تعمل ريتراكشن للابر واللور تيث توصل لكلاس 1 عادي. في الحالة دي مثلا الابر ريتروكلايند واللور افريج او بروكلايند، بنعمل ريتراكشن لللور، بروكلينيشن للابر انسايزر. في حالة الريفيرس اوفر جيت اللور انسايزر بروكلايند بنبدأ الريتراكشن في اللور، لان احنا لو بدأنا بالابر بنزود الديماند على اللور جدا، فبتحاول تعمل ريتراكشن الاول للور وممكن تعمل بروكلينيشن للابر شوية. لو كان اللور افريج والابر بروكلاين زي كده بتتأكد هل البيشنت بيقدر يوصل ايدج تو ايدج ولا لا، بنعمل ريتراكشن للور وبروكلينيشن للابر. في الحالات اللي فيها ريتروكلايند لور وبروكلايند ابر بالشكل ده كده، فاحنا كده واصلين للماكسيمم كومبنسيشن، فمش هتقدر تعمل بروكلينيشن للابر اكتر من كده، واللور حتى لو عملت ريتراكشن مش هتقدر توصل لستيبل كلاس 1 في حاله زي كده، وغالبا بيبقى في مشكله في البروفايل نفسه. فالاحسن للحاله دي ان احنا بنعمل دي كومبنسيشن، يعني بروكلينيشن لللور ريتراكشن للابر، نعمل ريفيرس اوفر جيت كبيره بحيث لما نعمل سيرجيكال موفمنت نصلح الكليتال ديسكريبنسي اللي موجود ده، فيتصلح معانا الانتر ارش ريليشن شيب. فحالات كانت بتبقى محتاجه بس كلاس 3 الاستكس. لو هنعمل بوندل 7 نخليه في نفس الليفل بتاع 6، ما نعملش اكستروجن والا هيفتح معانا البايت قدام. نخلي الواير ستيفنس بتاع اللور اقل من الابر، ناخد البايت ديبنج افكت مع الريتروكلينيشن اللي بيحصل، ونقلل الفيرتيكال افكت اللي بيحصل في الباكال سيجمنت.
لو الحالة اكستراكشن كيس غالبا بنخلع في اللور بس، لو اضطرينا نخلع في الابر يبقى هنخلع 5. بعض الحالات ممكن تخلع 7 او 8 وتستخدم باكل شيلف من سكرو. واخر حاجة لو عايز تتأكد من الكيس اللي عندك هتقدر تعمل لها كاموفلاج ولا لا، ممكن تعمل حاجة اسمها بروجنوز تريسنج، يعني تعمل تريسنج للالفولار بون للابر ارش واللور ارش في ورقة تريسنج لوحدها، وتعمل الابر انسايزر لوحده وبعدين اللور انسايزر في ورقة تانية، وتحاول تشوف الموفمنت بتاعتك هل هيأثر على البرودونتال هيلث ولا لا، هل محتاج الابر واللور يتحركوا ولا الابر بس ولا اللور بس، وتشوف الكيس بتاعتك هتقدر تعملها كاموفلاجنج ولا لا. ان شاء الله في المرة الجاية هنتكلم على كلينيكال كيسز نوضح فيها الكاموفلاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.